السلام عليكم الخوت. كنتي ديال يوم الغد كانت دوزيام كاتريام كورس في الدوزيام كانتي في رينيو 5 فيشي في تقريبا في الميل 600 تقريبا. لا ديستونس غادا 1600 1600 وتسعود 1609 ديبار اوتوستار كورس اف. الخوت غالبا كيجيو لي بتي نيميرو، غالبا تيجيو لي بتي نيميرو وكيوقع الديسكاليفيكاسيون، تيوقع في هاد لا ديستونس لان كتخرج اكسيليري، يعني كتخرج السرعة في الديبار، السرعة. الخيول اللي كديسكاليفا تقدر تعاود الديسكاليفا. المهم الخوت البروميير بوطو من 1 حتى ل8 9 تيرجع مور الان 9. ولكن هذا كانتي، هذا تيتسمى كانتي، يعني خصنا نديرو حساب العود اللي غيدير 5 والعود اللي غيدير 4. يقدروا يجيو 3 نوامر صغار ويجيو 2 كبار، يكونوا غادين غاليين. ربما يجيو 4 كبار وتجي نمرة كبيرة غالية ما ملعوباش. ربما يجيو ب5 صغار، يعني من 1 حتى ل8 ربما تجي لاريفي تما. الرقم 1 اخوتي هو الكرون فافوري، هو الرقم 6. الرقم 1 والرقم 6 هما لي كرون فافوري. جيبسي رويال دي بيرش أول خطرة غيدير الفيشي، الآن داير الفيشي أول خطرة غادي يدير الفيشي الرقم 6. وهاد العود هدا غوشي ماشي درواتي، جاري في دروا، جاري 2 كورسات تقريبا، ولكن حياته كلها في لاغوش، كلها في لاغوش كما كتشوفو. غوش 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 درواتي، غوش غوش كله غوش تقريبا لاغوش. وعنده واحد الثروة قديمة في 1800 في ستراسبورغ. أول خطرة غيدير الفيشي، أول خطرة غيدير الفيشي. وعنده سانت أومر غوش، وعنده ستراسبورغ في درواتي دير فيها 5. ولكن عنده بون نيميرو، عنده بون نيميرو غيخرج من الوسط. ممكن هو أحسن من الواحد في النمرة. الواحد ممكن يتغطى، الواحد عندك الآن والدوه إلا ما كانوا صحاح ما يجيوش. هما لي فافوري ديال غدات الآن فافوري والدو فافوري. لافونتاج غيكونوا عند رقم 3 و4 و5 و6. 3 و4 و5 و6. 8 ممكن 8 والدوه إلا ما ديسكاليفاش الدوه يقدر يجي الدوه والتيران ممكن يبان، ولكن كنخليه بين قوسين. 7 نيفار أول خطرة غيركب عليه فافوري. عود ضعيف، الكرونو ديالو جد ضعيف هاد 7، ولكن تيبقى وارد عاطينو القدام ممكن. حنا غنهزو اللي يشوفو اللي عند الديفيراج، الويت والسيس والسانك والكات والطروا والدو والآن. 7 ديال الخيول هادو ممكن تجي فيهم العريفي، ولكن إلا ديسكاليفاو الخيول في البروميير بوطو، غيطلع شي عود في الدوزيام بوطو، غادي يطلع في الدوزيام بوطو. غادي يكون توكار مثلا الرقم 9 جالاكسي ديال الوزير، خيول ديال لورينارد. فيت اتونسيون هاد الخيول هادو واخا ما مديفيريش ممكن يبان يخرج مور الآن. هاد 9 الخوت غادي يخرج مور الآن.
تيبقى بين قوسين الخوت. هذا ما نسميش كانت هذا اصلا. غالبا الناس غيلعبوا البروميير بوطو 1 2 3 4 5 6 7 8 غيلعبوا تما. ربما تجي لاريفي نسبة كبيرة، تجي لاريفي تما النوامر صغار. أنا في حالة ما ربما يطلع شي واحد يقدر يطلع الرقم 9 يخرج مور الآن. لورينارد عنده 2 ديال الخيول 9 و10. 9 و10. المهم الخوت أنا غادي نرشح الرقم 4. الرقم 4 وربما 5. 4 5 6 3 1. 6 ديال الخيول 2 بين قوسين. بين قوسين داك 2. هاد العود صحيح ولكن تيتيسكاليفا بزاف. هاد الدو هذا عنده 5 ديفيري دي كارت فيشي 2100. دابا ما مديفيري غير رجل وحده. تنظن نخليه بين قوسين. دابا نحنا جبدنا 6 ديال الخيول 8 6 5 4 3 1. 3 1 نخليو الدو بين قوسين الخوت هما والناف بين قوسين. الويت مزيان. الويت غادي يخرج، غادي يشد اللاكان. هاد العود هذا غازيل دانيكا غادي يخرج اللاكان. كيبسي رويال عنده واحد نيبيرو مزيانة يخرج تا هو مع الويت. الآن اللي غياكل العصا، الآن اللي صعيب علو إلا ما كانش عود السوليد. هو عود سوليد. إلا خرج بكري ما خلاوش يدوروا عليه الخيول تنظن غيجي الآن. غادي يجي الآن. الطروة كذلك تيسكاليفا معاهم. العود تيسكاليفا معاهم. دارو 8 في 2100. دارو 8 في 2100 معاهم. مشى عليه فخينو 5.6. دابا رجع عليه مولاه ولا طوكار. طروة مشى هو الفافوري ديالهم. جالاكسي ديال وزير. تنظن 2 كان مشى ب10 ولكن كان مديفيري 4 بي. لاحظوا الخوت الرقم 1 فين تيموت. لاحظوا الآن فين مات ولاحظوا 2 فين مات. ولكن هادي 2100 2150. صعيب على الآن وصعيب على 2. ولكن الآن ما نفرطوش فيه. ناخدو 6 الخيل ديالنا الويت والسيس والسانك والكات والطروا. والآن 6 ديال الخيول الخوت. خدو منا لاباز ولا لعبوهم 6 بيهم. دو جاني بعيد شوية. البرونوستيك 6 1 8 7 2 4 3 5 في اوتسايدر 9 10 11 13 12. شونجمون دو لونترينور عند 2 عند شتو غارسيا لوريس غارسيا. بادخلو دوكور 1 6 ديفيري أول مرة عند 2 5 ولكن 2 كيديفيرا 4 بي. 2 كيديفيرا 4 بي. دابا مديفيري غير رجل وحدة وبلاكيت في الرجل الأخرى. 4 بي عند 5. تنظن 5 غيدير نقول الكلمة ديالو. باسي ديالهم الخوت 3 6 2 5 1 1 2 ولكن 1 2 13 6 8 فافوري. واخا كانوا عاطينو النمرة 12 13 كان فافوري. المهم الخوت هادشي اللي كاين. الخوت 8 6 ديال الخيول هما اللي عزلناهم فقط. الويت والسيس والسانك والطروا والآن لا غير الخوت. الدو جاني بعيد اخوتي. اللي عنده الدو غادي يزيدو راه فافوري عندهم. هو فافوري. انا خديت 3 و5
هو الان والسانك والسيس والويت. إلا عجبكم شي عاود في الدوزيام بوطو زيدوه. نشوفو هاد العود هذا جاي في الفيشي 1915. تيبقى وارد هاد الأونز تاهو تيبقى وارد، ربما شي عاود من الدوزيام بوطو يطلع، ربما. هادشي اللي كاين الخوت، وتحياتي لكم ومع السلامة. مع السلامة إلى فيديو قادم إن شاء الله.